تكبر البيت لحد ما وصل أكبر من الحجم الحالي، ولكن مع الأيام تغير شكل البيت بالشكل الحالي. عندنا البيت هذا طبعا يعتبر بيت فريد من نوعه، حيث انه يضم عناصر معماريه مميزه راح نشوفها طبعا في ارجاء البيت. طبعا عبيد بن عيسى النابوده هو من مواليد منطقه ليوة في ابو ظبي، ويعود يعني اسمه طبعا هو عبيد بن عيسى بن علي بن ناصر الشامسي، ويعود لعائله الشوامس. يسمى لقب بالنابوده لاحتكاكه في بدايه مشواره التجاري مع مجموعه من التجار يلقبون بالنابود، فاطلق عليها الاسم النابوده، واصبح يعني يطلق على اسم عائلته فيما بعد.
طبعا انفق عبيد جزء كبير من ثروته في بناء المدارس، في بناء المساجد، وعندنا يعني من المدارس اللي بناها المدرسه النابوديه، وعندنا مسجد عبيد بن عيسى بن نابوده اللي موجود بالقرب من سوق الشناصيه. ايضا عندنا المسجد الجامع قام بترميمه هو في المرحله الاخيره، والشيخ رجع، يعني الشيخ سلطان رجع مسجد الجامع لحد ما يعني بنفس الفترة فترة ترميم عبيد بن عيسى. الكل دخل؟ في حد بعد ولا؟ طبعا عبيد بن عيسى كان تاجر، يعني تاجر من تجار اللؤلؤ في المنطقة. كانت تجارة اللؤلؤ طبعا تجارة مربحة في السابق، وكان اللؤلؤ يعتبر من أهم أنواع التجارة في ذاك الوقت. يعتبر أو تم استكشاف اللؤلؤ واشتهر في منطقة الخليج العربي بمصائد اللؤلؤ، يعني عندنا اللي تسمى بالهيرات. وتم اكتشاف اللؤلؤ في المنطقة منذ العصر الحجري الحديث، حيث انه كان يعني يقال ان اللؤلؤ يعتبر كان نوع من انواع الاحجار الكريمة اللي كانوا يعتبرون الاولين، لحد ما عرف انه يعني نوع من يعني علميا يعتبر نوع من الكائنات الحية يطلع يعني من اللؤلؤ نتيجة دخول جسم غريب في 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 جسم المحار، ويتم بعدها انتاج اللؤلؤ. عندنا الغوص على اللؤلؤ اثره على اماره الشارقه او مدينه الشارقه. طبعا اثرت تجاره اللؤلؤ بشكل كبير على الاقتصاد وعلى على الناحيه الاقتصاديه والسياسيه والاجتماعيه للمنطقه، حيث ان كان يعني الاهالي قبل يعيشون في مناطق بعيده، ولكن اثناء وجود صيد اللؤلؤ او الغوص على اللؤلؤ ادى الى هجره الناس بشكل كبير الى المناطق الساحليه. اسهم الغوص على اللؤلؤ في تامين قوت العيش عند اهالي الشارقه، وايضا يعني كانت ادت الانشطه هذه الى جذب القوات الدوليه الى المنطقه. عندنا طبعا الغوص اللؤلؤ يتم في مواسم معينه، ما يكون في كل المواسم. عندنا هني راح نتكلم عن موسم صيد اللؤلؤ. طبعا هو غالبا ما يكون الموسم في فصل الصيف. تطلع تقريبا، اشارت التقديرات يعني ان 1200 سفينه كانت تطلع من ساحل الامارات المتصالح في القرن العشرين الميلادي، في اوائل القرن العشرين، وكانت كل سفينه على متنها 18 شخص، يعني طاقم السفينه متكون من 18 شخص في المتوسط يعني، وتقريبا مما يقارب يعني 22,000 شخص في كل موسم غوص. عندنا طبعا العمل في مجال اللؤلؤ كان عمل مهم، مثل ما احنا اليوم يعني اغلب الشباب يروحون يدرسون الهندسه، ولان هذا المتطلب، فكان المتطلب في السابق هو الغوص على اللؤلؤ، حيث انه كان يدخل يعني يعتبر دخل كبير من مدخول الاماره او المدينه، حيث تقدر يعني قيمه صادرات اللؤلؤ من الخليج ب1,500,000 جنيه استرليني، اكثر من 6 ملايين فاصل 7 اكثر من 6.7 مليون درهم، حيث انه حتى كان في عندنا عرض اللؤلؤ كان يتم تصديره، ومما ادى الى زياده ما يقارب 134,000 درهم اماراتي في كل موسم. طبعا في نهايه في بدايه الثلاثينات، في بدايه 1930 تم اكتشاف طريقه لاستزراع اللؤلؤ من احد العلماء اليابانيين، مما ادى الى انهيار تجاره اللؤلؤ عندنا في المنطقه. ادى ذلك الى يعني وجود خيبه امل كبيره في المنطقه، ولكن عند اكتشاف البترول في الخمسينات ادى ذلك الى بعث امل جديد في المنطقه، ومما ادى الى هجره كثير، او مثلا مو هجره لكن
إعطاء فرص كثيرة للشباب في الذهاب إلى الدول الخليجية المجاورة للعمل في مجال البترول لحد ما تم اكتشاف البترول عندنا في دولة الإمارات. عندنا هني في الوسط بعض الآثار اللي اكتشفت في سوق الشناصية. طبعا هذا شيء مهم بالنسبة لنا، حيث أن كان سوق الشناصية يعتبر من أكبر الأسواق أو من أهم الأسواق في الإمارات، وهذا يدل وجود العملات الدولية يدل على الصادرات أو المعاملات الدولية اللي كانت تقوم بها إمارة الشارقة. حتى عندنا هني الزخارف القديمة نظرة عليها. عندنا طبعا طاقم الغوص، يلعب في طاقم الغوص 7 شخصيات رئيسية. عندنا طبعا في البداية النوخلة وهو ربان السفينة، عندنا الغواص، غالبا الغواص يعني يعمل من الفجر إلى المساء ويغوص في اليوم الواحد تقريبا ما يعادل 50 مرة في اليوم الواحد. عندنا السيب وهو المساعد، فهو الشخص اللي يقوم بسحب الغواصين من قاع البحر إلى سطحه. عندنا النهام وهو اللي يقوم بعملية الطراب وعملية الترفيه لطاقم الغوص. عندنا الدلال وهو الشخص الذي يعني الوسيط ما بين التاجر والمشتري. عندنا الطواش وهو تاجر اللولو اللي يسافر معاهم، ويكون أيضا عندنا التاجر اللي يمول الغواصين أثناء فترة الغوص، يمولهم على أساس يقرضهم أموال ليتم إعطائه يعني لأهالي الغواصين خلال فترة الغوص. بعد فترة الغوص يرجعوا له كدين يعني. بعد عندنا هني نموذج لسفينة تجارية تسمى البغلة، وهي كانت يعني سفينة تقليدية موجودة بكثرة في المنطقة، وهي سفينة تجارية. حتى حاليا عندنا بغلة اللي تابعة اللي يملكها الشيخ سلطان، موجودة على في غور الشارجة، فممكن تشوفونها اللي تم فيها المهرجان تابع للمعبد. عندنا مقطع فيديو بس كبس الريموت وهاري ساوند. عندنا مقطع فيديو يتكلم بس عن البيت نفسه وعن تجارة عبيد في اللولو، بس تريد احنا صكيناه بس عشان تاخذون راحتكم هنا لما أحضر عبيد بعض العناصر المعمارية من الهند، ومنها الأعمدة الخشبية عشان كانت الشارقة مركزا تجاريا سائرا، كما كانت تحتضن أحد الموانئ الأكثر نشاطا في المنطقة منذ القرن ال19 حتى منتصف القرن العشرين. اعتادت الشارقة على استقبال السفن القادمة من الهند وإفريقيا والبصرة، محملة بالعديد من البضائع مثل التوابل والأقمشة والأخشاب والتمور. امتلأ الميناء بأشخاص يقومون بتفريغ حمولة سفنهم ويزورون الأسواق، حيث عقد التجار صفقات وباعوا البضائع. لا تزال بعض الأسواق المحلية تعمل حتى اليوم، ومنها سوق العرصة في منطقة المريجة. كان اللؤلؤ إحدى الصادرات الرئيسية للمنطقة منذ القرن ال19 حتى منتصف القرن العشرين. اشتهر لؤلؤ الخليج عالمياً بلمعانه ولونه وشكله وحجمه. وفر صيد اللؤلؤ قوت العيش لكثير من سكان الشارقة الأوائل، حيث اعتاد الرجال قضاء نحو 4 أشهر في البحر للغوص بحثاً عن اللؤلؤ. عمل عدد من سكان الشارقة كنواخلة أو غواصين
في حين امتهن آخرون مثل عبيد النابودة تجارة اللؤلؤ. استهل عبيد النابودة مسيرته المهنية بالعمل وسيطا في تجارة اللؤلؤ، إذ كان يرتب لقاءات بين المشترين والبائعين، وأدار تجارته من مجلسه الذي كان مكتبا ومقرا لأعماله ومكانا لاستقبال الضيوف. قرر عبيد نقل أعماله إلى مومباي بعدما شهد تجارته تقدما ملحوظا وأصبح تاجرا ناجحا، ولا سيما في تلك الفترة التي انتعش فيها تصدير معظم لؤلؤ الخليج إلى الهند. شهد اللؤلؤ إقبالا منقطع النظير من المهرجات الذين كانوا يستعرضون نفوذهم وثروتهم من خلال ارتداء المجوهرات المزخرفة والباهظة الثمن. استطاع عبيد النابودة أثناء عمله في الهند التكيف مع أسلوب الحياة فيها، حيث أسس علاقات عمل جديدة وتعلم المزيد من أسرار تجارة اللؤلؤ. حرص عبيد الذي أقام في الهند 7 سنوات تقريبا على تعريف التجار الخليجيين بتجار الهند في سوق موتي بازار، كما اصطحب 3 من أبنائه بهدف تعلم التجارة والقرآن الكريم والرياضيات واللغة الإنجليزية هناك. كان اللؤلؤ الذي يصدر إلى الهند يجد طريقه في النهاية إلى أوروبا. أبرم عبيد شراكة مع حميد بن كامل أحد تجار اللؤلؤ البارزين في الشارقة لتأسيس علاقات تجارية في العاصمة الفرنسية باريس. كان حميد شريك أعمال مع عبيد وصديقا حميما له فضلا عن كونه زوجا لابنته. أدار حميد بن كامل الذي بقي في فرنسا 5 عام والشارقة. عاش عبيد أثناء وجوده في الشارقة في هذا البيت الساحلي الكبير الذي بني عام 1845 للميلاد. يعد البيت أحد المباني التراثية الفريدة من نوعها في الشارقة، كما أنه يحمل أهمية معمارية كبيرة نظرا لحجمه وجماله ودقة تصميمه. أحضر عبيد بعض العناصر المعمارية من الهند ومنها الأعمدة الخشبية التي تزين البيت. يعتبر بيت النابودة دليلا ملموسا على نجاح عبيد في تجارة اللؤلؤ. استخدم عبيد النابودة جزءا من ثروته لبناء المساجد والمدارس، ومنها مسجد النابودة في منطقة المريجة بالشارقة، والذي لا تزال أبوابه مشرعة حتى يومنا هذا. بعد قضاء حياة مدينة عامرة بالأعمال التجارية والإنسانية، توفي عبيد عام 1940 للميلاد عن عمر يناهز 80 عاما. طبعا احنا في القاعه هذه نتكلم كيف التجاره تجاره اللؤلؤ كيف راحت دوليا. في البدايه نتكلم عن ان الهند كانت هي من احد المصدرين والموردين في نفس الوقت للؤلؤ الخليج، حيث انه كان كان مركزا مهما في اعاده تصدير اللؤلؤ من الخليج الى العالم وتحديدا الى اوروبا وامريكا الشماليه. طبعا اللؤلؤ كان يعتبر مهم جدا في الهند بسبب شراء الاسر الملكيه في الهند وفي اوروبا له بكثره لصنع الحلي. فكان حتى تجار او صناع الحلي يذهبون الى الهند لشراء الذهب والاحجار الكريمه وايضا اللؤلؤ من الهند لاعاده صياغتها. فعندنا قام التجار العرب والخليجيين بالذهاب الى الهند وتاسيس مجتمعات صغيره هناك، وايضا قام بعض حتى قامت في علاقات ما بينهم ما بين التجار العرب والهند، ومما ادى الى قيام سوق موتي بازار. وعندنا هنا بعض الصور عن سوق موتي بازار. عندنا هنا شارع محمد علي في الهند،
على موتي بازار يبين التأثير العربي ببناء المساجد والأمور هذه في الهند. ممكن تكون نظرة. طبعا ادى ارتفاع سعر اللولو الى ذهاب تجار اللولو الاوروبيين الى المصدر الاساسي، حيث اتى التجار ذهب التجار يعني تعرفوا على التجار العرب في الهند اتوا الى المصدر الاساسي. مثل ما نشوف احنا في الصوره هذه جاك كارتيه موجود في البحرين مع التجار البحرينيين والسعوديين. ان ادت العلاقه ما بين الخليج والهند الى تعامل التجار العرب بالعمله الروبيه الهنديه بكثره، مما ادى الى اصدار عمله خاصه بمنطقه الخليج. فعندنا من العملات التي تم استخدامها الروبيه الهنديه، ومن ثم عندنا رقم 4 و5 هي الروبيات الخليجيه الهنديه. عندنا عدة طواشة اللي تقدرون تشوفونها. عدة الطواش أو تاجر اللولو اللي كان يستخدمه. بيت بن عيسى اللي كان في باريس في عام 1928 يكتب فيه الحسابات وافتتاح المكتب في باريس اللي كان مع حميد بن كامل اللي كان يعتبر شريكه وكان زوج بنته في نفس الوقت. عندنا هنا هذا الدفتر لأحد تجار الكويت قاسم آل إبراهيم، مكتوب فيه قياس اللولو وأسعار اللولو باللغة الجوجراتية، حيث كان العمال عنده من الهند يتحدثون باللغة الجوجراتية، فكان يكتب باللغة الجوجراتية. عندنا هنا صور للأسرة الملكية الأوروبية والهندية. مثل ما تشوفون عندنا الملكة إليزابيث، عندنا الملكة إليزابيث الأولى هم يرددون اللولو. عندنا هنا المهرجات الهنود، مهرجات اللي في الهند ايضا تشوف ان يلبسون عقد ويحطون يعني حلي من اللولو. عندنا هنا الباحث الياباني كوكيتشي ميكيموتو، هو الباحث اللي اكتشف زراعة اللولو، مما ادى الى انهيار اللولو في منطقة الخليج، وتقريبا خسر اللولو 90% من قيمته بعد اكتشاف اللولو الياباني. عندنا المبنى هذا تم شراءه بعقدين بصفين من اللولو، مما يقدر $1,000,000 في ذاك الوقت. المبنى هذا يعود لجاك كارتيه، تم شراءه في عام 1917 ويقدر حاليا بمليارات الدولارات. وين موجود؟ بنيويورك. نعم، مبنى جاك كارتيه بنيويورك تم شراءه بصفين من اللولو من رجل اعمال ثري، يقارب $1,000,000 حاليا يقدر $1,000,000. تفضل ناخذ القاعده اللي بعدها. باشا انت بتخش زوم، الله يبارك لك صراحه. مثل ما تشوفون هنا الصوره قديمه جويه لبيت الناموذج، وعندنا هنا عفوا مدينه الشارقه، وعندنا هنا مجسم لمدينه الشارقه ومنطقه قلب الشارقه بالذات في الوقت الحالي. طبعا بيت الناموذج يعتبر يعني موقع مميز جدا، حيث انه هو بالقرب من السوق وبالقرب من البناء في نفس الوقت. عندنا هذا هو البيت، هذا هو بيت الناموذج، وعندنا هذا هو السوق، وهذا اللي يسوق.
فوجود البيت بالقرب من السوق والميناء أعطاه أهمية كبيرة. أيضا عندنا البيت يتميز بالعمارة المميزة، حيث كان بيت يأتي بالأخشاب وبالأعمال الجصية من الخارج في تزيين البيت. عندنا هنا نموذج للبيت. طبعا في البيت تمت عمليتين ترميم. في البدايه كانت العمليه الاولى في اوائل التسعينيات، والعمليه الثانيه كانت في عام 2014 الى 2018. العمليه الاولى كانت بسبب سوء حاله البيت، بالاضافه الى الصيانه والترميم، وجود النمل الابيض، وايضا عدم التصريف الجيد للمياه، فكانت المياه تتكدس بكثره مما ادى الى سوء حاله البيت. اما في العمليه الثانيه للترميم ايضا بسبب وجود الحشرات والنمل الابيض وتكون او الرطوبه بكثره في الجدران، مما ادى الى تهالك بعض الاجزاء من البيت، فتمت عمليه الترميم مره اخرى في عام 2014 لحد عمليه الافتتاح في عام 2018. وهذه صور عندنا من الترميم الاول. عندنا هناك صور من الترميم الثاني. عندنا طبعا الاحجار المرجانيه جدا مهمه في البيت الاماراتي او البيت الخليجي التقليدي، حيث كانت الاحجار المرجانيه او تتسم الاحجار المرجانيه بوجود المسامات فيها، مما يؤدي الى تهويه الغرف بشكل جيد. طبعا عندنا انواع من الاحجار المرجانيه. عندنا الاحجار المرجانيه المخيه، وايضا الحجر المرجاني المروحي، واثنيناتهم تم استخدامهم في بناء هذا البيت. طبعا الزخارف عندنا في بيت النابود الزخارف مميزه جدا، حيث تم جلب حرفيين من الخارج لصناعه الزخارف اللي موجوده في ارجاء البيت. مثل ما تشوفون الزخارف موجوده في الفتحات، موجوده على البيبان، موجوده حول البيبان، ايضا دور مزايا البيت. فعندنا والبيت هذا تميز بزخارف فريده من نوعها مخصصه للبيت هذا، وتم استخدام الاشكال الهندسيه والاشكال النباتيه في صنع هذه الزخارف. طبعا عندنا نوعين من الزخارف، عندنا الزخارف الجصيه والزخارف الخشبيه. عندنا في الشاشه هذه ممكن تشوفون النوعين من الزخارف، تشوفون صور لجميع اغلب الزخارف الموجوده في ارجاء البيت. عندنا الزخارف اللي مصنوعه من الجبس، فهذه مجموعه من الزخارف، إذا كان يتميز بيت النابودة بطابع خاص من الزخارف هذه. الزخارف الخشبية بس شوي خلنا. عندنا الزخارف في خشبية، راح نتكلم الزخارف الخشبية، وهذه عندنا الزخارف اللي مصنوعة من الجص، حيث ان البيوت الاخرى يعني نادر ما تشوف فيها الزخارف اللي تشوفها على حول البيبان، حول الفتحات هذه. عندنا الزخارف الخشبية موجودة على المدخل الامامي للبيت، موجودة على الفتحات الغرف، موجودة على البيبان، موجودة ايضا على الجانب على القطعة الخشبية الكبيرة هذه في واجهة البيت. عندنا أيضا على البيبان، أيضا في الأعمدة، حيث جلب عبيد بن عيسى الأعمدة هذه من الهند، وتم استخدام الطابع الروماني في صناعة الأعمدة اللي هي دور
بحيث ان الاعمده هذه موجوده فقط يعني في البيت، ما موجوده في اماكن. طبعا وصلنا لاخر مرحله من مراحل البيت الا وهي البيت الاماراتي التقليدي. عندنا في الغرفه هذه تم اعاده تصميمها لكي تحاكي غرفه التاجر الاماراتي. نقدر نشوف المواد الاشياء يعني اللي كانت موجوده في الغرفه، حيث تقسم الغرفه الاماراتيه الى 3 اقسام: غرفه النوم والقطيعه والزويه. راح ننتقل بعد شوي الى القطيعه والزويه. القطيعه اللي تعتبر المطبخ التحضيري اللي يكون في الغرفه، والزويه هي مكان فقط للاستحمام وللوضوء، حيث يتم قضاء الحاجه في حمام خارجي مخصص في خلف المنزل. نقول به عن المطبخ التحضيري، حيث ان وجود المطبخ التحضيري في كل غرفه جدا مهم في توفير القهوه والامور يعني السريعه، مثل ما وجود المطبخ التحضيري اليوم عندنا في البيوت. فلتوفير القهوه وتخزين المواد الغذائيه بشكل سريع لسكان الغرفه. ايضا عندنا هنا الزويه، وهو مكان للاستحمام يتم تغطيته للخصوصيه. وايضا عندنا ممكن تاخذون نظره يعني عندنا في الزويه وجود سخان الا وهو السماور، وعندنا خرس، وعندنا مقعد خشبي وكوب معدني ومصباح، وايضا اوراق صدر للتنظيف. قمنا بالمؤقت ليتم شرح للناس او تبيين للناس جهود الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي في عمليه ترميم البيوت القديمه. واخذنا بيت النافذه نموذج لعمليه الجهود هذه. فعندنا هذه الصور من عمليه الترميم الاولى تبين ان حاله البيت قديما كيف كانت، وعمليات الترميم اللي تمت ليتم الحفاظ على هذا البيت. فعندنا هني يعني نماذج من المواد المستخدمه في عمليه الترميم، والمواد نفسها المستخدمه في عمليه بناء البيت الاماراتي.